شحال داير السميك في البرتغال، وشحال كيخلصوا عليه ديال الضريبة، وشحال كيخلصوا عليه ديال السيكوراسا سوسيال اللي هو الضمان الاجتماعي. اجي تسمع الشريف، اجي تسمع شحال داير السميك في البرتقيس. السلام عليكم، تحية لجميع الاخوان المتابعين والمتابعات، وكل التضامن مع اخواننا في غزة، قلبنا وروحنا معهم. اللهم ارحم شهداءنا، اللهم عليك باعدائك اعداء الدين، اللهم انزل عليهم غضبك، امين امين يا رب العالمين. السلام عليكم، معكم مهدي يوسفي من قناة مكتبه جوستاد. اليوم غادي نهضروا على السميك في البرتقيس، شحال داير السميك وشحال كتخلص عليه ديال الضريبة وال seguro social. كما كتشوفوا معنا هنايا، السميك هنا في البرتغال هو 760 اورو. واش 760 اورو صافي؟ لا، كمل. 760 اورو هذيك هي la base اللي فيها، اسمع لي مزيان، هنا في البرتغال 11% كيخلصها salarié ديال sécurité sociale و23.75% كيخلصها ال patron. نعاودوا باش تفهموا، السميك هو 760، ديك 760 كناخذوا لك 11% منها. علاش اسيدي؟ هذيك 11% ديال الضمان الاجتماعي والتغطيه الصحية seguro social اللي كيخلصها الاجير، اللي كتخلصها انت salarié. يعني هاد ال salaire كيبقى لك به كما كتشوفوا النت 676. يا سي، ديك 760 كنحيدوا لك منها 11% ديالها اللي هي 83.60، هذه ديال الدولة ديال التغطية الصحية والضمان الاجتماعي، كتبقى لك 676. يا سي، full time يعني اوقات، يعني هذا السميك ديال le temps plein، 40 ساعة في السيمانة، اللي كتقدر الساعة واقيلا بربعه شي حاجة كما كتشوفوا في ال bulletin de paie الاتيه. ولكن راه ما كايناش غير ديك 83.60، ال patron كما كتشوفوا في الورقة الاخرى كيخلص عليك 23.75%. غتقول لي انت منين جبت 23.75%؟ le pourcentage اللي كيتخلص ديال ال seguro social في البرتغال هو 34.75%. 34.75% فيها 11% ديال ال salarié وفيها 23.75% ديال ال patron. يعني انت ال patron كيخلص عليك واحد 180 فاصلة كلام. يعني الا جمعتي ال total ديال ال seguro social ما بين 11% ديالك زائد 23.75% اللي كيخلصها ال patron، هادشي كامل ديال 760، راه كتجيك واحد 264.1 ديال ال seguro social. راه من هنا من جات ديك 264. انت تقدر تمشي تخرج ال sécurité sociale تبان لك غير ديك 83، وال bulletin de paie اللي غيعطيها لك ال patron غتبان لك فيها غير 11%. 23.75% ديال ال patron ما كتبانلكش في ال bulletin de paie، ما كتبانلكش لانها ماشي ديالك، هذيك ديال ال patron. بزاف كيقول لك وراه كاين patron ديكلارينا وراه كيدي لنا ديك، كيدي لنا، حنا كنعطوه 264 وكيدي لنا ديك 23. ما كيديها لكش، كيخلص لك بها. يعني انت نهار كتمشي تخرج ال seguro social خصو يطلع لك انك خدام السوايع كاملين وبالسميك 760، هذاك هو، هذاك الشيء ما عندك، كتبقى لك 676 نات، سالينا. ولكن هادشي اللي ذكرت لكم دابا، واش هو la base اللي كاينه في البرتغال؟ واش هي القاعدة اللي كاينه في البرتغال اي واحد خدام في البرتغال؟ لا الشريف، ماشي هي القاعده. كما كتشوفوا معنا هاد le salarié اللي هنا، ال bulletin de paie ديالو، الا مشيتي تطلعتي ال salaire وفتي 1200 اورو، بحال هاد le salarié اللي هنايا عندنا في هاد le bulletin de paie عنده 1800. اجي اسمع حماد، اش عندك في هاد 1800 باش تعرف البرتغال شحال غادي تدي معاك في هاد ال salaire ديال 1800؟ اي، في هاد ال salaire ديال 1800 كتطبق عليك الشريف بعدا اول حاجة 11% ديال ال seguro social، هذيك ما منها هروب، كتجيك 198 اورو. ركز معايا، ازيد عندك اسيدي 23.75%، هادي كيخلص عليك ال patron. فيك هادشي ديال 1800 جاتها 427.5، وزيد على ديك 198، يعني ال total ديال ال seguro social ديالك ما بين ال patron وانت 625 اورو. سالينا؟ لا، ما ساليناش. الدولة سيدي كتطبق عليك واحد l'IRS 19.9% ديال من ما نعرف، الضريبة على الارباح. خص الدولة تربح معاك على ال salaire ديالك. اي، جاتك سيدي 358 اورو. يا الشريف، هاد l'IRS كتطبق وهي variable من salaire الى اخر، ما كتبقاش stable. دابا لحد الان في 40 ساعة ديال الخدمة ب salaire 1800 اورو جاتك 19.9% ديال l'IRS. هاد l'IRS باش تفهموها عندها علاقة بالسوايع ديال الخدمة زائد ال salaire ديالك شحال. 1800 جاتك 19.9 ديال l'IRS. هذه غا ضريبة 358، غنزيدوها على ديك 625 ونشوفوها شحال غتعطينا، زائد 358، ووليتي مخلص الشريف 983 اورو على ديك 1800 ما بين ال patron وانت. واخدها في البرتقيس. دابا راك ليا شوفوا مثال اخر. واحد خونا وحبيبنا حتى هو راه صاحبنا، كنموتوا عليه وكنحبوه. اسيدي قال لك داير واحد ال salaire ديال 2828. اييه، واش عرفتي شحال كيخلص عليه؟ شوف معايا ال bulletin de paie ديالو. salaire ديال 2800 هنا في البرتغال ديال 40 ساعة في السيمانه، عنده 11% ديال sécurité sociale، هذيك ما منها هروب، اللي جاتها 311. زيد لها واحد 23.75% ديال ال patron اللي جاتها واحد 671. زيد على ديك 311، هي 982. سالينا؟ لا، ما ساليناش. اراك ليا l'IRS عاوتاني، اراك ليا المحلبه، عطاولو l'IRS 38.72%. واش شريف و 38.72% وجاتو 707. دابا واحد كيتفرج فيا كتسحبوا هكا، وهذا الشيء راه كاين حقيقة والناس كتخلصوا هذا الشيء راه بدلائل. هادو راه صحابي هادو، ماشي كان كنجبد لكم هذا الشيء بالسماوي ولا هذا الشيء راه des calculs réels. هذا الشيء الناس كتخلص فلوس كل شهر. جاتو 717 غا ديال الضريبة على الارباح، حق ان ال salaire ديالو 2800. واش عرفتي شحال كتبقى له هذا الشريف هذا بلا ديك 23.75% ديال ال patron، غير 717 ديال الضريبة على الارباح l'IRS زائد ال seguro social ديالو 311، عنده 2800، كتبقى له 1800. 1000 اورو مشات للدوله، زائد ال patron كيخلص عليه ديك 23.75%. واش عرفتوا هاد السيد شحال مقيوم عليه، مقيوم على ال patron؟ غنقول لكم شحال مقيوم عليه دابا، زائد 717. هاد السيد les frais ديالو، الى عندك salaire ديال 2800، الدولة كدي 1700، النص بالنص، النص بالنص. ما كانش دولة فيها الاوراق، فيها الجنسيه، فيها ال business، ولكن salarié غتحلبك. يمكن هذا الفيديو طويل، ولكن هذا الفيديو راه بالتفصيل الممل. يعني اي واحد كيسول على شحال ال salaire في البرتغال او شحال كتخلص ديال ال segurança sociale ولا شحال كتخلص ديال les taxes، هذا مثال حي. انا اللي كنقول لكم هذه ماشي قاعده، le pourcentage كيتبدل proportionnel مع السوايع ديال العمل مع ال salaire. راكم شفتوا l'IRS طلع حتى 38، يعني ال salaire يطلع فين يطلع، وديما غادي تبقى تابعك الدولة باش تبقى دايه معاك النص بالنص، ما كانش غتربح. Alors هنا باش كتفهموا بان comme salarié impossible تعيش، صعيب لان المعيشة غاليه، ولكن comme atividade اللي درنا عليها فيديو ممكن. وهنا ملي كنشوفوا معظم الشركات الكبرى اللي كيخدموا الناس ب salaire طالع، قليل اللي داير لهم déclaration، كلشي خدامين معاهم par prestation service. علاش؟ باش هادو ينقاموا لهم رخاص وتا هادوك تنقام لهم رخاص. يعني la prestation service مزيان، كيخلصك انت كتعطيه في recibo verde، يعني هذيك كتقابلوا رخيصة وزوينه واقتصاديه. هادشي ما كان. Bien sûr هذا الفيديو كان تحت الطلب ديالكم، نتوما اللي قلتوا لي دير لنا، هضرت لنا على المقاول الذاتي، دابا هضرنا على ال salarié شحال كيخلص. ها حنا درنا لكم فيديو، نتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم. ما تنساوناش الا bien sûr الا فدناكم واحد التعليق على الاقل و j'aime. بغيتي تبارطاجي مرحبا، ما بغيتيش ها انت استفدتي والله يسهل عليك. كما العادة الايماي ديال العمل ديالنا هو هذا، اجو نستافدوا 11. اللي بغى يخدم عندنا يا الف مرحبا، واللي ما بغاش يخدم عندنا حتى هو الف مرحبا. انت خديتي المعلومات والله يسهل عليك، غير ما تجيش تبكي وتشكي علينا في التعاليق تقول راه الدولي ولا الدولي. ها الحقيقه، بارطاجي وتفرج واستافد. انا ما كنبزو على حتى شي واحد يجي عندنا يخدم عندنا ولا، الله يسهل على الجميع. وحنا ما كننافسوا حتى شي مكتب ابدا، حنا كنديروا فيديوهات كنزرعوا ونحصدوا راسنا، ما كنعتبروا راسنا ما عندنا حتى شي منافس هنا، باش ما يقولش لا راك انت. حنا راه كنخدموا من قديم الزمن، اللي بغى يعرفنا حنايا يرجع اليوتيوب يشوف الموسوعة ديالنا ديال الفيديوهات من قديم الزمن وحنا كنهضروا على الفيزا والهجره. كل التضامن مع اخواننا في فلسطين. في 29 اكتوبر غادي نواكبكم بالجديد اللي غادي يوقع هنايا في البرتغال. لا اله الا الله محمد رسول الله. كان معكم مهدي يوسف، قناة مكتبه السبيل. في ان شاء الله، مع السلامه.